ملكة جمال ورئيس دولة يزوران موقع تصوير مسلسل المؤسس عثمان، وفان زهور الدم غاضبون. فما علاقات كيفان شتاتليتوغ وسيرينا ساريكايا؟ وهزالكايا ترغب بتكرار ثنائيتها مع شاتاي أولسوي. لمعرفة تفاصيل هذه الأخبار وغيرها خليكم معنا. تواجدت ملكة جمال الكون لتايلاند أنطونيا بورسيلد، وصاحبة لقب ملكة جمال تايلاند فوق الوطنية سنة 2019 في اسطنبول، حيث قامت بزيارة موقع تصوير مسلسل المؤسس عثمان، والتقت ببعض أبطال العمل، حيث تذوقت أنطونيا بورسيلد الطعام التركي وأبدت إعجابها به، كما أنها لبست الملابس التركية التقليدية وأخذت عدة صور في موقع التصوير الذي تصادف ولسوء حظها عدم تواجد الممثل بوراك أوزجيفيت. بورسيل صرحت أن هذا المكان مليء بالتاريخ والثقافة، وأنه لأمر مدهش أن نختبر كيف وصلت تركيا إلى وضعها الحالي، ومن المثير أن نكون هنا. وظاهر أن مسلسل المؤسس عثمان يستهوي الجميع، فلقد حل رئيس دولة المالديف محمد مويزو أيضا ضيفا على موقع التصوير، واستقبله المنتج محمد بوزداغ وطاقم العمل على رأسهم بوراك أوزجيفيت، وتمكن هو الآخر من التجول في كواليس تصوير أحسن الأعمال التاريخية التي تعرض حاليا. اشتكت النجمة التركية ديميت أوزديمير من تغيير سيناريوهات المسلسلات والأفلام وفقا لطلبات وتوقعات الجمهور، ملقية اللوم والعتاب على المنتجين الذين يقومون بإجراء تغييرات كبيرة في السيناريو بناء على التعليقات الواردة على وسائل التواصل الاجتماعي، كاشفة عن مدى صعوبة التأقلم مع هذا الوضع بالنسبة للممثلين. وقالت الممثلة ديميت التي تشتكي من عدم معرفة النقطة التي ستتقدم بها الشخصية التي تعمل معها من البداية إلى النهاية، قائلة أن السيناريو يتغير معنا في الطريق، وتأتي مشاهد إضافية ونتعلمها في ذلك اليوم أثناء تصوير مشهد آخر. وأضافت على هامش مقابلة أجرتها حول مدى تأثير وسائل التواصل الاجتماعي على المسلسلات التلفزيونية، قالت: بالطبع نحن نعمل على الشخصية، هناك شيء مخطط ومبني، ولكن هناك منتجون يشكلون هذا الأمر وفقا للتصنيف وسائل التواصل الاجتماعي. ووجهت الممثلة عتابا مهما بقولها: الشخصيات لا تنتهي كما بدأت، لذلك هذا أمر صعب جدا على الممثل، لأنه عليك أن تلعب شخصية لا يمكنك التنبؤ بنهايتها بشكل كامل. وقصدت ديميت بكلامها الشخصية التي تؤديها في مسلسلها اسمي فرحة، الذي مر بأزمات مختلفة وكان مهددا بالإيقاف بعد أن شهد موسمه الثاني نسبة انخفاض حادة في نسب المشاهدة لأسباب عديدة، منها انفصال شخصيات هامة عن المسلسل وانحراف القصة عن مسارها، قبل أن تمنحه قناة فوكس فرصة أخيرة لمتابعة العرض شرط حفاظه على مستوى المشاهدات والتقييمات المرتفعة. ويشاركها بطولة العمل طبعا النجم أنجين أكيوريك. أكدت الصحفية بيرسين أن سيرينايا ساريكايا وكيفان شتاتليتوغ سيحضران حفل توزيع جوائز الفراشة الذهبية معا. الممثلان مرشحا لجائزة أفضل ثنائي تلفزيوني. يذكر بأن العام الماضي لم ينضم للحفل غير الفائزين، وبالتالي فإن أحسن ثنائي حسم أمرها لصالح أبطال مسلسل العائلة. هذا الاختيار أثار حفيظة وغضب فانز المسلسل اليومي زهور الدم لعدم اختيار ديلان وباران كأحسن ثنائي، حيث اعتبر عشاق مسلسل زهور الدم أن القائمين على حفل الفراشة الذهبية عنصريين مع المسلسلات اليومية، ولا يأخذون أعمالهم على محمل الجد وعلى أساس أنها لا تليق بالتكريم. وبنظرهم أن باريش باكتاش ويامور يوكسيل قد أبدعوا كثنائي طيلة موسمين في مسلسل زهور الدم، ورغم أنهم في بداياتهم إلا أنهم تمكنوا من الحصول على قاعدة جماهيرية كبيرة حتى عند العرب.
ليس فقط فان ظهور الدم من استفزهم اختيار كيفانش وسيرينايا كأفضل ثنائي، خاصة وأن مسلسلهم لا يلقى إقبالا كبيرا ولا يحظى بمشاهدات عالية، وأن ثنائية ميرت رمضان وعفراء سارتاش أو ديميت أوزديمير وإنجين أكيوريك كانت أقوى وأكثر تناسق بنظرهم. أعادت النجمة التركية زالكايا إحياء ثنائيتها مع النجم المتألق شاتاي أولسوي في مسلسل فريحة الذي حقق نجاحا ساحقا حين عرض قبل 10 سنوات، باعترافها أنها ترغب في التمثيل معه مجددا بعد أن ترك ثنائيتهما أمير وفريحة بصمة في تاريخ الدراما التركية التي وصلت إلى الوطن العربي والعالم، ولا يزال صدى ثنائية أمير وفريحة واضحا حتى يومنا هذا. على هامش حضورها العرض الأول لفيلم دنيا فانية الذي يخرجه زوجها المخرج علي آتاي، أدلت هازالكايا بتصريحات صادقة من شأنها أن تسعد شريكها السابق نجم الدراما التركية الذي يعيش انتعاشة فنية في هذه الفترة، وخطف قلوب المشاهدين في مسلسله الأخير الخياط الذي يعرض على شبكة نتفليكس. وفي التفاصيل سئلت هازال عن فيلم بيهتار بطولة فرح زينب عبد الله المأخوذ من كتاب العشق الممنوع، والذي لعبت فيه أيضا دور نهال في نسخة المسلسل التلفزيوني. وقالت أن العشق الممنوع هي قصة متعددة الأبعاد وجميلة جدا، هي رواية قمنا بتعديلها وصنعنا منها مسلسلا تلفزيونيا، وقد يكون هناك أشخاص يريدون تصوير نفس القصة مرة أخرى بعد هذا الفيلم، وأنا أتمنى نجاح للجميع. وأضافت: أحسنتم جميعا، ليس لدي ما أقول غير ذلك. وخلال الحديث تم تذكير هازالكايا بأن نجمي الرواية كيفان شتاتليتوغ وبيرينسات التقيا بعد 13 عاما في فيلم النداء الأخير إلى اسطنبول. وسألها الصحفي: هل ترغبين في التمثيل مع شريكك السابق شاتاي أوسوي؟ فقالت هازالكايا: أود أيضا أن أمثل مع شاتاي أوسوي من جديد، إن مشاهدة كيفانش وبيرين معا مرة أخرى جعلني فخورة جدا، لهذا السبب بالطبع أحب اللعب مع شاتاي، دعونا نرى إنها فرصتي. الصحفية بيرسين تنفي خبر اتفاق آل بنافروز على بطولة مسلسل المهووس، وأكدت أن المسلسل تأجل للموسم القادم، وآلب حاليا يقيم عروض لمسلسلات أخرى، لكن للآن ليس لديه اتفاق مع أي مسلسل جديد. الجميلة إيدا إيجي الحامل في شهرها الرابع ونجمة التفاح الحرام اتضح أن جنينها الأول هو فتاة. رسميا شيفال سام وجانير جان دوروك أبطال مسلسل الغرفة المجاورة، وهو من كتابة كاتب مسلسل طائر الرفراف، وسيحكي عن قصة جميلة للزواج المذيعة التلفزيونية الشهيرة فيردا من رجل الأعمال فكرة الذي كان ضيفا على برنامجها، والحياة الجديدة التي تبدأ لكلا عائلتهما. عفرة ساريتاش أوغلو قامت بحجز مكان كامل لتقيم حفلة خاصة بمناسبة يوم ميلادها 26، وقامت بدعوة 70 شخصا.